هكذا. الآن إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله. الله की फजल से ठीक हो जाए. هذا عنده فقرات. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الإنسان 360 مفصل. هذا الأخ عنده فقرات الآن ويطوي بس بإذن الله تعالى. 360 जोड़ हैं. जी जी. 15 حبات البان بالمرة كل يوم يعطي إنسان تقول لهم. بس الآن إن شاء الله بإذن الله. بسم الله. بسم الله. الله. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. انهض استيقظ بارك الله. उठो. استيقظ. هذا الإنسان. بسم الله. بسم الله. اللهم صل على محمد. الله أكبر. الله أكبر. استنى. تعال معي. خلي مكتب. خلي ظهرك يوجعك؟ अभी दर्द है. हाँ. الحمد لله. ظهرك يوجعك؟ फिर करो. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. مبارك. مبارك مبارك. الحمد لله. الحمد لله. خلاص. خلاص. अब देखो.